بلاد سبلاي، بدينا بلاد سبلاي اوف ذا هارت، واتكلمنا عن الارتيريا سبلاي. اليوم ان شاء الله هنكمل الفينس درينج اوف ذا هارت. فاحنا عندنا في الفينس درينج اوف ذا هارت عندنا تو ايتمز. Most of the waste products of the heart, most of the venous drainage of the heart is drained في حاجه اسمها coronary sinus، عباره عن wide venous channel طولها تقريبا 4 سم موجوده على الباك اوف ذا هارت. فين مكانها؟ هنا. زي ما احنا عارفين ان الهارت ده الانتيريور سيرفيس او السترنوكوستال، وده يسموه inferior surface او diaphragmatic، وده السيرفيس اللي فوق اسمه posterior او البيز. في الجنكشن ما بين البوستيريور سيرفيس والانفيريور سيرفيس في جروف اللي هو كوروناري سالكس. اللون الازرق اللي انت شايفه ده مكان الكوروناري ساينس اللي طولها تقريبا 4 سم وايد، دي بتستقبل most of the waste products of the heart. لكن في برضو بعض الفينز في الهارت مش هتفتح في الكوروناري ساينس، زي حاجه اسمها مثلا انتيرو كاردياك فينز، تبقى موجوده على الوول اوف رايت فنتركل من قدام وتروح تفتح في الرايت اتريم، ملهاش دخل بالكوروناري ساينس. بس لما يقول لي most of the venous drainage of the heart ends into fill in the space، حاجه اللي هي ايه؟ coronary sinus. لكن most not all. نبدا بقى نشرح الحاجه اللي اسمها اللي هي الاهم coronary sinus اللي احنا شايفينها. لا اقفل النور كده، حاسس انها مش باينه. ده نفس الموديل اللي انا شايفه هنا، ده البوستيريور سيرفيس اوف ذا هارت، ودي الكوروناري ساينس. هي موجوده في الكوروناري سالكس، وقلنا تعرفها وايد شانل 3 4 سم موجوده في الكوروناري سالكس. طب ليه سموها كوروناري ساينس مش كوروناري فين؟ عشان الواحد يبقى زعلان. هو في فرق بين ساينس وفين؟ No valves. Differences between sinus and vein اللي انتوا قلتوه. Most of the veins, not all veins, contain valves. لأن في veins زي inferior vena cava ما فيهوش فالف، لأن البلاد ماشي against gravity، ما ينفعش كمان نحط فيه يعني فالف غير في نهايته بس، لكن طوله لا. لكن الكورونس الساينس عموما ملهاش فالفز، فالفلس. بمعنى ايه؟ ان الفين بيبقى الفينز بيبقى ليها فالفز قلنا، فبتدايركت البلاد في اتجاه معين. لكن الساينس فالفلس. فمعناها ايه فالفلس؟ انها البلاد فلو ممكن يرجع فورورد وباكورد. يبقى الفينز موست ليها فالفز، الساينس نو فالفز. الفرق الثاني الاهم وانتوا خدتوها هيستولوجي. Thick of the wall. ها؟ Thickness of the wall. thickness of the wall. مين يعني الوول الثيكر؟ فين ولا الساينس؟ هوريزونتال كمان. هوريزونتال كمان. لا الساين في فينز عندنا ماشيه هوريزونتال يعني مالهاش دخل بالثيكنس. الستراكشر، انتوا عارفين اي فيسل متكون من 3 تيونيكا اسمهم ايه؟ Intima. تيونيكا انتما دي عباره عن اندوثيليوم وسب اندوثيليا كونكتيف تيشو، زائد تيونيكا ميديا وعباره عن ماسل كوت، زائد الطبقه اللي بره تيونيكا ادفنتيشا سيروزا بتاع الكفرنج بتاعنا. ده الفين كده. لكن الساينس لا، متكونه من سنجل لاير اوف اندوثيليوم، مفيش فيها ماسل كوت، وبالتالي لما يمشي بلاد جوه فين هيلاقي ريزيستنس بتاعت الماسل كوت. لكن لما يمشي جوه الساينس مش هيلاقي الريزيستنس دي لان مفيش ماسل كوت. فالساينس تبقى ايه؟ وايدر ولا نارور؟ وايدر، مفيش اي مقاومه، يا ارض نهدي ما عليك ادي، هيبقى دايليتد. فعشان كده الساينس يبقى فين دايليتد عشان ابسنس اوف ماسل كوت. عشان ما حدش يقول لي في الامتحان دكتور انا كتبت بدل كوروناري ساينس كتبت كوروناري فين. انت بتبتدع في الطب، مفيش كلام فايده، اسمها كوروناري ساينس. اشهر الساينس موجوده جوه السكال، حاجه اسمها ديورال فينس ساينس، ليها علاقه بالديورا ماتر فوق في السكال في كان كافيتي. خلاص؟ وهيجي ساعتها يقول لك ليه ما سميناهمش ديورال فينز؟ تقول له اصل احنا ما خدناهاش واسمك خدت كارديوفاسكولار بلوك. خلاص يا يبقى ده كده الفيلم التعريف، وعرفنا المكان موجود في الكوروناري سالكس في البوستيريور بارت كوروناري سالكس. طيب beginning، اي فين ليه beginning واند وتريبيوتريز روافد. يبدا فين؟ الفين ده اسمه ايه؟ جريت كاردياك فين running on the anterior surface او sternocostal surface of the heart. اسمه ايه الجروف ده؟ interventricular جروف. وبعدين يجي الجريت كاردياك فين turn to the left عشان يكمل يفتح في مين؟ في الساينس. فبيعتبر كوروناري ساينس الكونتينيويشن اوف ذا جريت كاردياك فين. يعني الجريت كاردياك فين هيكمل كده يرجع للباك، لما يرجع للباك يغير اسمه الى كوروناري ساينس. في ناس يقول لك لا كوروناري ساينس مكانه هنا
والجريت كاردياك فين يعتبر تريبيوتري. ليه؟ يبقى ده كده البيجيننج. الكورس احنا عرفناه هيمشي في الباك، المكان ده هنا ماشي معاه ارتري. هو مين الارتري اللي كمان هيلف ورا؟ السيركمفلكس. السيركمفلكس ده من الليفت كورنري ولا الرايت كورنري؟ من الليفت. يبقى هو هيبقى موجود هنا مع السيركمفلكس ارتري. هينتهي فين؟ الكوروناري ساينس. بصوا يا جماعه، اتجاه البلاد هيجي من الليفت سايد للرايت سايد عشان يفتح في الرايت اتريوم. طب انتوا خدتوا بقى ان شاء الله قبل كده في المحاضره لو فتحنا الكافيتي بتاع الرايت اتريوم. بصوا معايا هنا، دي الكافيتي بتاع الرايت اتريوم. المفروض ده كان مسكر، رحنا قصيناه هنا ورحنا عملنا ريفلكشن. ده الانتيريور وول وده البوستيريور بتاع الرايت اتريوم. ملاحظين هو مين اللي سموث ورف؟ الانتيريور وول هو ايه؟ الرف. والبوستيريور وول ايه؟ سموث. هتلاقي فتحات الفيسلز الفينز في اي وول؟ البوستيريور. حتى بما فيهم فتحه الكوروناري ساينس اللي هي دي. طب هسأل سؤال يعني اكيد يعني امتع سؤال في الميديسن ايه؟ ليه؟ ليه ما فتحتش الفينز في الانتيريور وول؟ اللي هو رف، فتحت في البوستيريور سموث. ما فتحتش الفينز اللي جواها بلاد. لو بلاد مشي على سطح رف يا بتوع الباثولوجي يحصل ايه؟ رفنس في اندوثيليوم. ده من الحاجات اللي تعمل ستيزز اوف بلاد، بيحصل لك ايه؟ ثرومبوز. عشان كده لازم وانت بتذاكر الكافيتي اوف ذا رايت اتريوم تقول لي ان الفينز اوبن ان ذا posterior سموث وول. لو فتحت في الانتيريور هيحصل رفنس اللي هو الرف، هيحصل على طول ثرومبوزس. طب من ادي كوروناري ساينس البلاد ده هيمشي فيها من الليفت سايد للرايت سايد. اي فين احنا قلنا الفين يفرق ايه عن ايه؟ عن الساينس. الفين موستلي في فالفز، الساينس لا. بس الساينس ممكن في نهايتها يبقى في فالف، لكن في الكورس لا. فالساينس اللي هي دي صاحبتنا اللي هي كوروناري ساينس بتنتهي تفتح في الرايت اتريوم ليها فالف، حتى يسموه ذا بيزيان فالف. مش مهم، هو ده الفالف بتاعها. شايفين؟ فتحتها على شمال فتحه الانفيريور فينا كافا. يعني انت عندك ده الكافيتي بتاع الرايت اتريوم، هنا شايف فتحتين. اللي على الرايت سايد بتاعت الانفيريور فينا كافا وبرده ليها فالف، ده فالف. واللي على الليفت سايد بتاع الكوروناري ساينس وبرده ليها فالف. حد يقول لي ايه الحكمه من وجود فالف للكوروناري ساينس؟ ليه هنا ربنا خلق فالف؟ يعني ايه باكورد؟ عشان لما تيجي تعمل درينج للهارت وتصب الدم بتاعك في الرايت اتريوم تسكر على الدم ده عشان ما يحصلوش ايه؟ باكورد فلو، ما يرجعش تاني للكوروناري ساينس. يبقى وجود الفالف اللي هنا ده اللي اسمه ذا بيزيان فين او فالف كوروناري ساينس تو بريفنت ريجيرج اوف ذا بلاد من الرايت اتريوم للساينس تاني. نعلي الليفل بتاعنا اكتر شويه، هاير ليفل. الجريت كاردياك فين هيجوين الليفت اند بتاع الكوروناري ساينس. هنا كمان في فالف بس اضعف من شويه هنا. يعني كأن الساينس دي بدايتها ونهايتها فالف محكومه بتو فالفز. معايا يا شباب؟ فالف عشان إيه؟ تفتكروا طب اللي في الاول ده وظيفته ايه واللي في الاخر وظيفته ايه؟ اللي في الاخر ده اللي في الاند ده اللي يهمني اكثر واللي تبقى عارفه اللي هو ذا بيزيان فالف او فالف كوروناري ساينس عشان يمنع الريجيرج اوف ذا بلاد. طب اللي في اوله ليه؟ against gravity. ها لا مش داخل جرافيتي. يعني ليه في الاول كده؟ عشان ما تجيبش اكسس بلاد تعمل ورك جامد على الهارت فيبقى في ويست بالساينس تصب بيها بلاد كتير قوي في الرايت اتريوم. طب ما اجيب بلاد كتير الرايت اتريوم هيحصل له ايه؟ دايليشن. طب ما يحصل له دايليشن. ما هو لما يحصل دايليشن يحصل ايه في الماسل فايبر؟ ستريتش. ولما يزيد الستريتش الفورس اوف كونتراكشن هيزيد طبقا لاكوردنج تو ذا لو اسمه ستارلينج لو. كل ما انكريز اللينث اوف ماسل فايبر انكريز الفورس اوف كونتراكشن. بس في مشكله within limit قال ستارلينج لو. لو عملت اكسس رجعت درينج اكتر للرايت اتريوم هيبقى اوفر دايليتد، هيفلير. يفلير يعني يبقى يجيله فيلير. خلاص؟ يبقى انا اتحكم في الفالف في الاول وفي الاخر. انا بتكلم على اهم ماسل في البادي اللي هي الهارت. طيب كده خدنا البيجيننج والاند والكورس بتاعه. تريبيوتريز اول واحد كلهم مش هقولهم المفروض. اول واحد اسمه جريت كاردياك فين. يلا على اي سيرفيس موجود؟ على الستيرنوكوستال. يبدا عند الايبكس ويكمل هنا. مين الارتري اللي يبقى ماشي معاه هنا؟ انتيرو انترفنتريكولار ارتري بتاع الليفت كوروناري. لما يرجع لورا يجوين ويتش اند اوف كوروناري ساينس جريت كاردياك فين؟ الليفت اند ولا الرايت اند؟ الليفت اند. فانت مطالب بيجن فين وينتهي فين والكورس فين ماشي فين. البيجن احنا قلنا ايه؟ على الستيرنوكوستال سيرفيس اهم حاجه انه على الفرونت وجنب الايبكس. يمشي مع اي ارتري؟ انتيرو انترفنتريكولار ارتري.
وبعدين يكيرف مع السيركمفلكس، يبقى ماشي مع تو ارترز. وبعدين لما ينتهي في اي اند، ليفت اند، ده اسمه ايه؟ جريت كاردياك، لكن ده اسمه سمول كاردياك. طب يلا هحط لي الثلاث عناوين، مين يقول لي يبدا ايه؟ بيجن المفروض برضه نير ذا ايبكس، يمشي على اي سيرفيس انت شايفه؟ ستيرنوكوستال. يلا نير ويتش بوردر؟ لور بوردر. بعدين الكورس توقع ماشي مع اي ارتري هنا، مين الارتري اللي ماشي في المكان ده؟ لور مارجن. اللي هو الرايت مارجن. الله يفتح عليك. هيعمل كيرف باكورد عشان يجوين ويتش اند اوف كورونال ساينس؟ الرايت ولا الليفت؟ الرايت. بصوا معايا يا شباب، ادي هيبدا على قريب من احنا بدأ معلش اجيب السمول او سمول. هيبدا على السيرنوكوستال سيرفيس نير ذا ايبكس، وبعدين كورس تو ذا رايت، وبعدين هيمشي مع الرايت مارجنال ارتري. اهم حاجه يفتح في اي اند؟ الرايت اند. يبقى لما اقارن الجريت كاردياك في الليفت اند والسمول كاردياك في الرايت اند، ما قداميش غير ميدل، او ما اطلع فين اسمه ميدل كاردياك فين. هو ده او هو ده اللي هو في النص. هنا اوضح ميدل كاردياك فين. يلا اوصفه لي. هيبقى ماشي على اي سيرفيس؟ الانفيريور او الديافراجماتيك سيرفيس. طيب ماشي مع ارتري اسمه ايه الارتري؟ بوستيرو انترفنتريكولار. هيجوين الكورونال ساينس فين بالظبط؟ في الميدل. هو ده اللي احنا قلناه اهو. بس ماشي على الديافراجماتيك هو انفيريور سيرفيس، ده الميدل كاردياك. يمشي مع ارتري اسمه بوستيرو انترفنتريكولار، يجوين الميدل. ممكن سمرايز تاني. انا عندي 3 كاردياك فينز، جريت وسمول وميدل. عايز كل واحد تقول لي السيرفيس اللي عليه والاكمبانينج ارتري والاند وير ان ذا كورونال ساينس. يلا. الجريت كاردياك فين على اي سيرفيس؟ ستيرنوكوستال. والسمول ستيرنوكوستال. الميدل ديافراجماتيك او انفيريور. طيب الاكمبانينج ارتري الجريت كاردياك مع الانتيريور انترفنتريكولار وبعدين مع السيركمفلكس. طب السمول مع الرايت مارجنال. طب الميدل مع البوستيريور انترفنتريكولار. الاند كلهم كورونال ساينس. الجريت جوين ليفت اند كورونال ساينس. السمول رايت اند كورونال ساينس. الميدل جوين ذا ميدل. كده خدنا 3 فينز. تعال بقى عندك الفينز الاقل اهميه. في فين اسمه اوبليك فين اوف ليفت اتريوم، يبقى المفروض ما اقعدش مكانه فين؟ على الليفت اتريوم. تتوقع على اي سيرفيس؟ اكيد على البوستيريور، لان اصلا الليفت اتريوم ما يبانش غير من ورا. طيب ده مش ماشي مع ارتري. اوبليك فين اوف ليفت اتريوم هو ده. بصوا يا جماعه اللي في المستطيل ده، ده الاوبليك فين اوف ليفت اتريوم، بيسموه فين اوف مارشال اللي وصفه ده. ده يفتح برضه في كورونال ساينس، ممكن في الميدل اوقات، ممكن في الليفت اند، مش قضيه. الفين ده كان عباره عن ايه؟ امبريولوجي مين يعرفه؟ يسموه ليفت انفير فينا كافا ليجامنت. كان انفير فينا كافا وقلب من انفير فينا كافا الى يعني من انفير فينا كافا فايبروز اغلبه، وفضل بس الحته دي. انت كان عندك دبل انفير فينا كافا رايت وليفت. اللي هيفضل عندك مين؟ اليمين. اليسار بفايبروست، واللي يفضل منه هيبقى اسمه اوبليك فين اوف ليفت اتريوم او فين اوف مارشال اللي وصفه. اخر فين هو ده اسمه ليفت بوستيريور فين اوف ليفت فنتريكل. هيبقى ماشي على اي فنتريكل؟ على الليفت فنتريكل من الباك. يبقى عندك 2 فينز، اخر 2 دول فيهم كلمه ايه؟ ليفت. واحد للليفت اتريوم اسمه اوبليك فين، واحد للليفت فنتريكل اسمه ليفت بوستيريور او بوستيريور فين. دي ال5 فينز كلها فاتحه في مين؟ كورونال ساينس. الاند دي يا شباب من الكورونال ساينس اي اند؟ رايت ولا ليفت؟ رايت، لان انا عامل تيرنينج لهارت كده، ودي ليفت. لكن هنا كده دي رايت ودي ليفت. قلنا ايه الديفرنس ما بين وورد ساينس وفين؟ ساينس الفينز اولموست اولويز انها ليها فالفز، الساينس لا، الا ممكن في الترمينيشن او البيجيننج حتى، يعني في الاندز. اهم فرق هيستولوجي، الفين ليها تونيكا انتما ميديا ادفنتيشن، الساينس سنجل لير في اندوثيليوم، عشان كده الوول بتاعها ثين ضعيف يسمح بالبلد اللي يعملوا دايليشن، فعشان كده دايليتد شانل. اخر سلايد بقى عندنا ايه؟ في فينز بقى في الهارت مالهاش دخل بالكورونال ساينس زي ده، اسمهم انتيرو كاردياك فينز.
دول 3 أو 4 فينز. يلا اوصف لي الكلام بتاعهم. running in which surface؟ sternocostal. على أي تشامبر من الهارت؟ على الرايت فنتكل. to open directly into right atrium. دول يسموهم anterocardiac veins. 3 4 فينز يمشوا على الرايت فنتكل ويفتحوا دايركتلي في الرايت اتريوم. اخر فينز عباره عن ايه؟ inside the wall of each chamber of the heart. الوول نفسه جوه الوول جوه الماسكليتشر في عندي يبقى في سمول فينز inside the wall. السمول فينز دي بتدرين الشامبر نفسه وتفتح في الشامبر. يعني ايه؟ يعني انت عندك هنا ده، يلا قولوا لي معايا، ده ايه الشامبر ده؟ رايت اتريوم وده رايت فنتكل، ليفت فنتكل ليفت اتريوم. تخيل مثلا ده رايت فنتكل، هاجي الوول هلاقي فيه سمول فينز انسايد الوول نفسه بتدرين العضله وتبعت الويست في الرايت فنتركل. ونفس الكلام ليفت فنتركل، تاخد ويست من الليفت فنتركل نفسه وتصب البلد بتاعه في الليفت فنتركل. انا عايز اعتراض. الفينس درينج ده ويست. ايه نوع البلد اللي في الليفت فنتركل؟ كل الشمال في الهارت اوكسجينيتد، لازم يروح للرايت، والرايت دي اوكسجينيتد. لا، نقطة في بحر. الدم اللي هينزل الويست بتاع العضلة دي جوه الليفت فنتكل لا يذكر ولا يفرق حاجة وسط الاوكسجينيتد بلاد الكمية تركيز كبير. نفس الكلام ليفت اتريوم. يبقى الفينز الصغيرة دي سمول فينز ان ايتش تشامبر دريننج الشامبر في الشامبر نفسه. وات ايفر بقى، رايت اتريوم ليفت اتريوم رايت فنتكل ليفت فنتكل. يسموها ايه؟ يسموها أوردة القلبية الصغيرة، بس يسموها مش بالانجليزي، لاتيني. فيني جاي من فين، كوردس بالقلب، قلب الفرنساوي، كور يعني قلب، مينيمي صغير. يبقى عباره عن سمول فينز ان ذا وول اوف ايتش تشامبر. بص قارنها هنا باللي قبلها، دي كانت موجوده فين؟ على الرايت فنتركل كاردياك فينز. لكن الفيني كوردس في الوول نفسه. بعدين تفتح فين؟ في اي تشامبر. هم الاغلبيه رايت اتريوم، هيتجمعوا الرايت اتريوم بس مش كل. خلاص؟ يبقى دي كده الفينز. يبقى لما اقول لي وات ار ذا فينس درينج اوف ذا هارت او ديسكاس ذا فينس درينج اوف ذا هارت، تقول لي ايه؟ هنقسم ايه؟ عنوانين. عنوان اسمه كورونال ساينس ونان كورونال ساينس. النان كورونال ساينس حاجتين، انتيرو كاردياك فينز وفينز موجوده جوه الوول بتاع الشامبر نفسها. طبعا كده ده تمينا الجزئيه اللي هي اخيره بتاع البلاد سبلاي. اني كويشن قبل ما نروح ناخد السبوتس؟ ها يا شباب، اي كويشن؟ طبعا واضح ان يعني البلاد سبلاي يعني ارتيريا سبلاي واضح ان هو ايه؟ more important than venous drainage. يلا يا شباب ننطلق. وهناك هاخد بقى الاتندنس. انا عارف اللي ممكن يحصل، يقول لك انا بقرا لا مش هرجع هنا تاني، بس لو خليت حاجتك هنا مش هيجري حاجه، يعني محدش هيسرقها.